السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناتي وصفات امل النماوي. اليوم غنقدم لكم واحد التحليه رائعه، انا بعدا عجبتني بزاف وقررت انني نشاركها معكم. تستحق التجربه وتنتمنى تجربوها. بسم الله على بركه الله. تنحتاجوا لهذا البسكوي هذا اللي ما يكونش فيه لا شوكولات لا كريم لا والو، اي بسكوي كيف ما كان، غير ما يكونش فيه الشوكولات والكريم. انا استعملت هذا النوع هذا، 3 الباكيات، 3 العلب، تنهرمشوهم شويه ومن بعد تنوضعوهم في واحد الاناء كيما بحال هذا ولا طبسيل فاش غادي نخلطو، وغادي نضيفوا ليه واحد 2 معالق ديال المربى اللي عندك، اي مربى بغيتي، فريز، برقوق. انا عندي البرقوق درتو. علاش درت هذا اللون؟ لان الطبقه الثالثه في هذه التحليه غادي تكون باللون الاحمر، تكون بالفريز، داكشي علاش اختاريت هذا. ممكن ديري اي نوع راه تيجي زوين، تيولي على هذا الشكل هذا بحال بسبسناه بهذوك 2 معالق. صافي تنوزعوه على هاد المولات اللي اختاريت ندير فيهم انا شكل مستطيل، تنوزعوه بالتساوي وتنضغطوا عليه شويه باش يشد الشكل ديال الطبق اللي عندنا، باش يجي الشكل ديالو زوين. بالنسبه للطبقه الثانيه غادي نحتاجوا ليها واحد نص لتر ديال الحليب، نضيفوا ليه 2 معالق ديال السكر سنيده و2 معالق ديال النشا عامره او الكريم باتيسير كما تنقول لكم ديما. الكريم باتيسير تيعطي واحد المذاق زوين. تنخلطوهم وهما في الحليب بارد، تنوضعوه فوق النار وتيولي لينا على هذا الشكل هذا. تنستمر في التحريك ديالو حتى يعقد لينا. وهو ساخن غنضيفوا ليه واحد 10 القطع ديال الشوكولاط الابيض، هذا ديال 4 ريال ديال الحانوت. ولا كان عندكم شي نوع احسن ديروه، لانه غيجي المذاق احسن بطبيعه الحال. نخلطوه مزيان مزيان وهو باقي ساخن، ما نخليوهش تيبرد عاد نبداو نديرو فيه، غادي يجينا الشكل خايب لانه فاش تيبرد غادي يتجمد. صافي تنبداو تنديرو في سميتو، تنخليوه. بالنسبه للطبقه الثالثه ما تنحتاجوش فيها واحد السمك كبير، تنخليو غير واحد شويه الفوق. كما تتشوفون بعد ما كملنا الطبقه الثانيه غنمشيو للطبقه الثالثه. غنديرو كأس ونصف ديال الماء ومعلقه كبيره ديال سنيده وواحد الفلون ديال الفريز بدون سكر. الا درتو اللي فيه السكر ما ديروش المعلقه ديال السكر اللي درت في الاول. تنخلطوه مزيان وتنوضعوه فوق النار تيغلى ونحيدوه. والخليط ديالنا من بعد ما غلى لينا حيدناه من فوق النار وغنبداو نكبو فيه في الاطباق ديالنا. من الاحسن نستعملوا ملعقه، لان فاش كبيت بغى تخسر ديك الطبقه الفوقانيه. من الاحسن نديروا بواحد الملعقه كما تتشوفوا. هي تتبان طبقه باهته، ولكن من بعد من تتبرد تتنصح اللون ديالها. صافي من بعد ما بردات التحليه ديالنا واحد شويه بلا ثلاجه، تنزينوها بهاد النجيمات ديال الشوكولات. والتزيين بطبيعه الحال تيبقى اختياري. ومن بعد تنضيفوهم تنحطوهم في الثلاجه واحد المده ديال ساعه ساعتين على حسب المول ديالنا واش كبير ولا صغير. وتنقدموهم بالصحه والراحه. وصفه رائعه وسريعه في التحضير، نتمنى تعجبكم وتجربوها. وتنتمنى الى عجبتكم الوصفه ديروا لي اشتراك وديروا لي لايك والتعليق اذا امكن. ديروا لي الملاحظات ديالكم باش نستافد منهم ونفيدكم. وشكرا على المتابعه ديالكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.